ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنين والحمد لله يا ربي. ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو وانتم تكونوا في احسن حال ان شاء الله. انا جبت لكم وصفه نتاع هذه الفطيره، راني déjà دايرت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا تاع السميد ونتاع الفارينه، بصح قلت لكم اللي ما يكونش عندها البيض هذا ما تسلكه مع دير لوليداتك حامي ويجي يذوب في الفم كي الكاطو. تبعوا معايا المقادير طريقه التحضير. نبدو الفيديو، نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. شا عندي في المقادير؟ نقولوا بسم الله. عندي فرينه ورشه الملح وعندنا الزيت. نتوما مقادير مضبوطة، ربع 5 كيسان فرينه وديروا كاس زيت موش معمر ورشه الملح. والسر نتاعها باش تجيكم مليحة ما تكثروش الماء. دوك تشوفوا كي ندير. انا درت هنا الزيت ونبسس مليح هذيك الفرينة نتاعها. الماء كنت كثري لها الماء ما تجيكش مليح، ما تجيكمش كي تجي تتفتت كي الكاطو. هي لا، السر تاعها ما تكثريش الماء، لا كثرتي الماء تجيكم معجنه. راني درت لكم في فيديوهات اللي فاتوا نتاع السميد نتاع الاخر ثاني تاع الفارينه. دوك شوفوا راني نحك هكا بيدي، غير بيد وحده ندخل هذاك الزيت في الفارينه مليح. شوفوا هذه ما يكونش عندك البيض، ما يكون عندك والو، ديري بالخف فرينه، ماء، زيت، الملح، هذو كلشي موجودين في البيت، وديريها لوليداتك. هكا ثاني تنوضي الصباح ثاني ديريها لوليداتك ويروحوا يقروا، وبالخف توجد، ما تدي لا وقت لا والو. دوك هنا نزيد غير الماء صاي، دوك غير هذا الماء يكفيني. دوك نخلطها مليح، دوك تشوفوا راكم تشوفوا بعينيكم، نخلطها هكا غير بيدي، ما نكثروا ليهاش الماء. هذا هو السر تاعها، اللي ما تكثروا ليهاش الماء. نخلط مليح. هكا دوك تشوفوا ما زدتش الماء صاي. شوفوا كي تجي هكا صاي راهي مليحة، ما كثرت ليهاش الماء. دوك نلمها مليح هكا، نلمها غاية، ما تخليها لا ترتاح لا والو، تم خدمي بها هكا. نلمها مليح. ودوك هنايا ندير خبيزات كيما هكا على كراس كيما هكا، الحجم اللي بغيتو، بغيتو صغير بغيتو كبير، كيما نتوما كيما حبيتو نتوما. هكا نديرها هكا فوق، نلمدها مليح، نلمها مليح هكا، نديرها كي الكره ونكسلها. ساهله ما تديش الوقت وبالخف توجد. وما تنسوناش ال j'aime خواتاتي اللي كنتو تفرجوا، ال j'aime وتعليق الشباب والاشتراك باش يوصلكم كل جديد نتاعي. ورانا نتعبوا والله العظيم، رانا نتعبوا لهاد الفيديوهات، ان شاء الله تقدروا هذا التعب نتاعنا اللي رانا نتعبوا عليه. دوك نديرها كي الدائرة. دوك الطاجين راني صاي سخنته مليح، ودوك نبدا نطيب. راني نقرب لكم هنايا، شوفوا ونخليها طيب في غردها. كي تحمر من تحت نقلبوها هكا، نسقمها مليح ونحكم هذه كيما هكا وندرك باش يطيبوا كاع الحواف تاعها، يطيبوا وطيب مليح. شوفوا من بعد ما حمارت راني نقلب. شوفوا ونضغط كيما هاك باش تطيب غاية وسهلة وتجي ما شاء الله، ويحبوها ولادكم. ديروها مع لاتاي مع قهوة. دوك انا اشوف كي وجدت، دوك نقطعها قدامكم. شوفوا مع الاضاءة ما راهاش تبان حمراء مليح. شوف كي نقربها عندكم، شوفوا كي تجي ما شاء الله. نتمنى تسيوها. شوفوا تجي والله العظيم كي الكاطو هكا تتقرمش كيما الكاطو. وان شاء الله تسيوها وتعجبكم وتدعونا بالخير. وما تنسوش ال j'aime ال j'aime ال j'aime ال j'aime وال partage باش تطلع لنا هذا الفيديو، يطلع لنا. ربي يحفظكم ربي يستركم، والى اللقاء الى وصفة اخرى ان شاء الله.